بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسفك الدماء ويسفك الدماء ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونحن نسبح بحمدك ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك ونقدس لك ونقدس لك. قال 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 إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال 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 أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا لا علم لنا لا علم لنا